خايف لان ركض وقوم ما نطلعش نعيط. خايف لان ركض تحيرني يقفت. ونولي نفرق لا بين اليقظه لا بين النام. خايف من زحمة العباد. العباد اللي من غير رحمة. أنا زدت خفت. زدت خفت يا حبيبتي. هنا عم حبيبتي. حبيبتي أكثر من الاسم. هو نهار ما ننساش التسعة متاع الصباح ربحت وقتي راسي قلت نتلهي بروحي مشي جيدة مشيت لمحرش صاحبي نمشي خاطر نحب نستحسن نمشي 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 ونمشي للعرس نفرح الصاحب خذيت دبشات فرحة بس تمشي فرحة الشعر يلمع لمعان البي في زمان السلطان سليمان في عز شباب مشيت عسلامة عسلامة صباح عسلامة دخلت وقفت قدام السما حليت الباب دخلت السلام عبيا تلفت ريت عينه سحبت ما فهمت شيء استنى فرقت قدامي نسمع في الصغاريت فرقت الصغير اللي هو عرسي اللي هو سرير لابسة في الغرفة عروسة قلت تعرفش كيفاش هي اللي قرب لها قربت لها قربت لها قربت لها هي عاد قد تعطيني نمرك اي مالا نعطيك مالا مالا زين هذا كله محلاها تب خذتني وراه وخذتني وراه وتلاقينا قاعدين احلى ايام فرحنا ضحكنا لعبنا مع بعض حبيت لها الخير حبيت ألف من أمي بابا وهي قد نهم هي استفرحت قد نهم استفرحت وبدأت تدلني نجيب لك الحاجة نتعب ونسقى ونجيب لك صحيح؟ جيب لك الحاجة جيب لك كثرت عليا الطلبات وليت ما عادش منجم نروح قلت زين صراحة يا بنت الناس يا بنت الناس انا كيف كلها قلت له ما عادش تهز ما عادش تحب تراني ما عادش تحب تسمع صوتي هيني حبيبتي لكن هي لكن هي حبت الفلوس عليه يا اخي هي راجل ولا باكا يا اخي هي عرفت راجل ولا باكا عليه عليه
ولا حبيتها. حبيتها أكثر منه من بابا. أما هي ظهرت ما تحسش. زاد كسر فيه الخوف. كنت خاف من العبيد. ولا تكسر. ما عاد يحب يخرج حد.